يوم اني قررت اصير موديل، فيعني محتاجه 100 دولار حتى اسوي جلسه تصوير احترافية. ولك شنو مو بعينك؟ قول لها عمري كله يصيحوا لي مصورة العائلة. امشي وقفي هناك، خلي اسوي لك جلسه محترمه. لا يوم، يعني لازم جلسه احترافية بيها لمسه professional. دوقفي هناك لا المسك على حلقك. قوم ابو مبدع. انطيني نظرات حالمة، انطيني فتاة لعوب. حزن حزن، بعد حزن، دك حزن. ها، wow، احترافية لو مو احترافية؟ يوم هذا شنو موبايلك؟ لا عاد هذا سر المهنة. بدي اشوف لي كم لقطة. انا هم يوم، انا هم. انطيني نظرات حسين فهمي، نصبة جورج كلوني. انطيني فتى المجلات، تلاف المنطقة. يوم ترى شلعتي قلبي، شنو نوعية هذا الموبايل؟ لا.